السلام عليكم. انت اللي مدير الماسك وتهضر عليا تقول قعره. عندي زوز قعرات، كاين زوز، قعره منا وقعره منا. زيد وتقولي انت الماكياج، اقسم بالله ورحمة يما الغالية يا ريك ورحمة يما اللي عايشة في خنشلة، بلاد الشاوية، بلاد الأحرار، كنت نحي الماسك وتبين وجهك ندخل لك للدار. فهمت ولا؟ على الكلام اللي تهضر فيه هذا نتاع الصلاة، تاع الصلاة يا ودي، روح عس روحك، عس اختك يا واحد اللي يهضر عليا وما بالي حتى بواحد. ونحترم الرجال، اللي راجلي نحترمه انا، اللي راجل حطه فوق راسي ويلعب فيها. يعني مر واحد زاري كي نهبط من المطار يعرضني في الطريق، ومن الاخر كي نهبط تزار يعرضني من الطريق ونشوف شكون الراجل. شنو كاع تاع كي انت وسم راجل، وسم راجل، تشوف فيه دخلت ب la robe ونشطح ولا تا ودي دخلت، وهضره كيفاش، والرزانه كيفاش، والاسئله، والثقافه كيفاش، واللبسه كيفاش، والاناقه كيفاش باش تديها. حكيتك واش راجل ما نديهاش. déjà اول قانون انك ما تكونش pédé باش تدخل لها هذه. حتى حشموا رواحكم. راني نشوف راني جزائري، واني كنت في الجزائر مده كبيره ونعرفها مليح، ونعرف نقرا في الجامعه ونعرف التمنيك كلها. ما لا حشموا شويه رواحكم، نعرفوا بعضنا مليح مليح. لا تحسب فيا صباح ولا ماني منيك نسكراش نتيري normal.